وينك ام توفيق؟ ما تقولي لي؟ انت لازم توصلين اول المعازيم. فضيها يلا، الفنانة راح توصل. يوم تروح بدلي راح يوصلون. ما لك علاقة بيا، اختك وين؟ ادري مو قلتوا لي المندوب يوصل اول يوم العيد؟ هسه انا ايش راح البس؟ شلون راح اعيد؟ ها ما تخافون الله؟ جوي جوي. وصلت الفنانة، وصلت. شلون دادا، شلون دادا، شلون دادا، شلون دادا، شلون دادا وعياد.